عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عائلتكم وليداتكم معز عليكم. اليوم جيت باغا نقدم لكم هذا العصير على شكل رايب وعصير كيجي رائع ولذيذ. كنتمنى من الله تجربوه وغادي يعجبكم بزاف بزاف. مكونين فقط الحليب والحامض فقط والسكر. هادشي اللي غادي ديرو. موجود الحامض في اي بيت، دابا دار وقته. يجي رائع البنات، يجي لذيذ بزاف وزوين. كنتمنى من الله تجربوه. هانتوما كيجي، راه كيجي بحال الشكل ديال الرايب. هانتوما كي كيجي، ها هو كتشوفوا. هو ما طاحش من العشقه كاع، ربع ساعه ولا 10 دقائق وانتي تخليته وكتوجديه لمورا الغدا. هانتوما راه كيجي زوين. كنتمنى من الله يعجبكم البنات. هانتوما تيجي بحال شكل رايب، ها هو كي كتشوفوا كيجي زوين. ولتحت العصير ها هو كي كتشوفوا. كنتمنى من الله يعجبكم. راه غير بالحليب والحامض فقط. وجربوه وردوا عليا الخبار. دابا ان شاء الله غادي ندوزو المقادير. هانتوما كي شفتوا معايا الاخوان، كما قلت لكم هذا العصير تيجي على شكل رايب. من تحت العصير ومن الفوق ديالو كيجي رايب، كيجي زوين، كيجي لذيذ. كنتمنىكم تجربوه بمكونين فقط. عندنا الحليب ماشي ديال الكرتونه، غير الحليب عادي كما كنقولوا ديال العبار. وعندنا الحامض صافي والسكر على حسابيه الذوق. صافي عندنا جوج مكونات صافي موجودين عند كل واحد في اي بيت. دابا غادي ندوزو على بركه الله. ندوزو ناخذوا الحامض، شفتوا معانا غير الحامض والحليب فقط. وغادي نطحنوهم. هانتوما بقاو معايا باش تشوفوا هاد العصير. راه كيجي رائع البنات، جربوه. كيجي زوين. الحامض راه مزيان، ما نعاودش لكم كي كيجي شكلا ومذاقا. الشكل ديالو حتى هو تيجي زوين، والمذاق كيجي رائع. انا واحد الاخ طلبوا ليا قال لي ديريه، كان جا عندي ودرتو وعجبو. قال نهار فتحت هذا، قال لي فتحت القناه، قال لي ديري داك العصير راه عجبني، ديريه زوين. انا عندي هنا يطرو ربع ديال الحليب. نتوما على حسابيه الاشخاص لكم الاخوان. الحليب على حسابيه الاشخاص اللي عندكم، عدد افراد. انا درت هنا تقريبا يطرو ربع. والحامض كان عندكم يطرو ديروا 4 حامضات كافيين. دابا حيت الحامض داخل باقي ما وجدش الحامض كما كتشوفوا معايا، راه الحامض باقي ما وجدش، باقي خضر. هانتوما كي كتشوفوا غندير تقريبا بحال 5 حامضات. الحامض صغير، اما منين يوجد الحامض ديروا غير داك الحامض تيكون شويه كبير غليظ كما كنقولوا. ديروا غير 3 الحامضات ولا 4 الحامضات كافيين. دابا مع الحامض باقي ما وجدش كي كتشوفوا معايا. هانتوما باقي خضر. المهم حامض كيجي زوين، كيجي رائع كي كتشوفوا معايا. هنا كملت الحامض ديالي، ها هو انا عصرته. غادي نحيدو دابا، ها هو غادي نخوي على الحليب. نخوي الحليب، انا خويت الحليب، خويت عليه الحامض. انا ما غاديش ندير السكر حيت خاصنا نقص واحد الكاس بدون سكر. عاد نزيد السكر. دابا غادي نطحن هاد المكونين، غادي نطحنهم. هانتوما كي كتشوفوا معايا البنات. دابا عاد غادي ندير السكر. هانتوما راه السكر تيبقى على حسابيه الذوق حيت الحامض. دابا غنزيد نطحن. غادي نطحن دابا وغادي نوريكم. درت السكر، غادي دابا نطحن شويه باش يتخلط ليا السكر. ها هو دابا غادي نخويه في الكيسان كي كتشوفوا معايا البنات. غتقولوا علاش درتهم في هذا الكيسان هادو، ما درتهمش في الكيسان دا يعني شويه طوال. لحقاش هذا كيجي بحال شكل الرايب، كيجي رايب من التحت كيجي العصير، كيجي مناصص كما شفتوا كما وريتكم في الفيديو. كيجي من التحت العصير ومن الفوق كيجي الرايب. دابا غادي ندوز نخويه. راه كيجي رائع البنات، غير جربوه. كيجي في المذاق ديالو
ما غاديش تبقاو ديروه، عاد تبقاو ديروه كل مره، كيجي رائع. 5 دقائق وتيكون واجد. كديريه في الثلاجه 5 دقائق تيوجد بسرعه. هانتوما البنات دابا غادي ندوز ندخلو للثلاجه 5 دقائق بالحساب تيكون موجود. راه كيجي رائع البنات، غير جربوه. هانتوما راه كيجي رائع. ندوز دابا نديرو في الثلاجه ونوريكم الشكل النهائي ان شاء الله تشوفوه كي جا. هانتوما البنات كي كيجي، هانتوما هذا هو الشكل النهائي ديالو. كيجي رائع، كيجي رائع، تيجي زوين. شوفوا معايا هانتوما راه كيجي رائع. بغيتو تخليوه يزيد يجمد مزيان خليوه. هانتوما كي كيجي راه كيجي بحال الشكل ديال الرايب. غتخليوه يزيد يجمد خليوه. كيجي زوين، كيجي رائع. نوريكم الكاس الاول اللي درت. هانتوما لتحت راه كيجي العصير والفوق تيجي هانتوما كيجي جامد كي كتشوفوا معايا. هانتوما كيجي على شكل بحال شكل الرايب، بحال شكل دانون وكتاكلوه. والتحت ديالو راه كاين العصير. هانتوما كي كتشوفوا كيجي رائع ولذيذ. كنتمنىكم تجربوه، جربوه ردوا عليا كي جاكم. راه غير بجوج مكونين صافي. هذا هو الشكل النهائي. كنتمنى من الله يعجبكم الاخوات، نتمنى من الله يعجبكم وتجربوه. الى عجبكم ما تنساوش تبارطاجيو مع عائلاتكم وصحابكم. واللي جديده عندي في القناه ضغط على الجرس باش يوصلها الجديد ديالي في الصاله وخياطه وطبخ وكل شيء. وما تنساونيش بلي لايك